يقول يوم من الايام شيخ عشيره، وشيخ العشيرة عاصب بنته ما يرضى يعطيها. يا اهل يجوا قال لهم هاي شنو؟ هذا ياهو، هذا من يكون؟ مولانا بالاخير قال لهم ما ازوجها. البنية جميلة كلش، قال ما ازوجها. تموا عليه عمامه والشوير مالته واللي يعرفهم واللي ياثرون عليه، قالوا له يابا اولا انت شيخ، كان مو تقعد بخطبة فلان وخطبه فلانه ولازم تعطيها، كان غير تطبق على روحك. قال يابا راح اعطي بس بشرط، ادعو دقوا اعلان، ادعو من هذا المكان كل واحد عنده اموال وعنده عده وعنده عده خليه يجي يتقدم ويعلني عن صرمايته وعن اللي عنده رؤوس امواله. هسه اكو واحد يقول له عود اخرب بيتي، ركض وي هاي ركضت امه صاحت عليه يمه عوده وين رايح؟ شو انت كل شيء ماكو؟ قالها مالك شغل، انا ما رايح، ما بريد بنت الشيخ واحد. قالت له يمه جت فطاحل على بنت الشيخ، قالها مالك انا رايح. يقول صاح الشيخ ايش عندك انت؟ ليش جايني؟ قال له والله جايك انا من اكثر الموجودين ابل عندي. قال له خوش. الثاني قال له بيش جايني؟ قال له اكثر غنم عند الموجودين هذول الواقفين. اجا الثالث قال له اكثر قطع اراضي عندي. اجا الرابع قال له اكثر اموال عندي. اجا دور العودة خرب بيتي، قال له عوده انت عم انت بيش جايني؟ قال له انا جايك بسترها، كل شيء ما عندي، انا جايك بسترها. قال له وبحظي ببختي ما تستاهلها الا انت وجدتك، جدتك لين تستاهلها. بي من اجى بسترها، لا الاموال. من ارتضيتوه خلقا ودينا فزوجوا الطو، ياخذ طو ليش مكلبين بيهن؟